صباحو، كيفكن؟ شو الاخبار؟ طبعا اليوم انا طلعت لكم ب story full makeup والشعر ومرتب وقصص وحركات. يا جماعة رح اقول لكم انا وين، بس لا تستغربوا، okay؟ انا حاليا بألمانيا. Yes، انا بالمانيا. كانت سفرة جدا مفاجئة، يعني امبارح انا سافرت انا وشيرين، سفرة جدا مفاجئة، بس صار عنا شغل واضطرينا نجي على ألمانيا. فرح نضل هون اليوم وبكرة وبعد بكرة راجعين على دبي، لأنه في عنا قصص بدبي ما عارفة شو، رح انهار رح انهار. المهم أول شي كتير مبسوطة إني ماني لحالي هون، شيرين معي، والسفرة حتكون كتير قصيرة، يعني اليوم عنا شغل وبكرة وبعد بكرة طيارة على البيت. So أنا رح بلش تصوير هلا، بس شيرين لساتها نايمة، ما بعرف ليش هن ظلموني صراحة بالتصوير، بس خلوا برنامجي اليوم وبكرة يبلش 9 الصبح، أنا من 9 هون، وشيرين المدللة الدلوعة بتبلش على 1، يعني شيرين لساتها على 1 رح تجي، فيمكن شوفها ساعتين بالتصوير، بس الحمد لله بخلص أبكر منها، so بضطر روح على الأوتيل ريح روق هيك. اتوقع الفرق بيننا وبين دبي ساعتين، so هلا الساعة عندي 11:20، بدبي الساعة 1:20، ما بعرف عندكم بالسعودية قد ايه. وهلا رح اخذكم جولة هون بألمانيا معي بالأماكن التصوير اللي رح نروح نصور فيها. واكتشفت انه في عندي ولاد عم هون. So بعد ما شيرين تخلص تصوير رح نروح ونشوف ولاد عمنا اللي عايشين هون، رح نطلع معهم. واي والله حبيت اعطيكم update سريع لطيف. عم بتصلوا لي. Okay guys، اجيت اكل ماكدونالدز لانه شيرين هلا اجت على التصوير، so انا عندي break، فقلت ليش ما حتى اكل. So اكل fries، nuggets، chili pops وبرجر. الوحشة شيرين الوحشة، هي هي هي. Okay طلعت لحتى اصور لكم على اساس رح اعمل الدخلة، فهمتوا كيف الدخلة لاصور الغرفة. قام شفت شيرين بوشي. Okay so رح نرجع نعمل الدخلة. Okay so كيف انا حاسة ومشاعري حاليا. Okay guys، so هون الغرفة، بنرجع لك بعدين. So هون مثل ما شايفين بتدخلوا في هذا التخت، وفي هدول هيك كتير حلوة الألوان بالغرفة، وفي هون خزانة. Okay وهي أنا شي نعم. امزح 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 امزح. Okay بعدين عنا هي الصوفة اللي هيك جاي بنص الغرفة. And then we have our kitchen right here. This is like our mini bar. Here is where we do the what? Like حلال mini bar. We في قهوة، هذا بار القهوة. Yeah. So here we do our morning coffee because we are so Yeah, even today أنا وشيرين شربنا قهوة، بس غسلنا الكاسات قبل ما نطلع. And then we have our couch. This is actually designed for us specially. Yeah. It's by Santa Cruz. What is that? Santa Cruz. Santa Cruz، هذا بيكون شي نوع دواء. شو فرجيتك؟ هلا الغرفة قايمة قاعدة. Okay قلت لهم نظفوها. قلت لهم رتبوا التخت بس. Okay نروح على الحمام، هذا هو الحمام، الحمام احلى شيء. بتدخل هلا الغرفة قايمة قاعدة. Okay قلت لهم نظفوها. قلت لهم رتبوا التخت بس. Okay نروح على الحمام، هذا هو الحمام، الحمام احلى شيء. بتدخلوا هون في هي المراية المدورة، في هون ال shower. شوفي صوريني. شلتك من قلبي من عقلي من فكري وبالي غرفة ما بيمر. شوفي بتركض بتعمل رياضة، شوفوا هيك شو؟ Push up. ها ها اثنين اثنين اثنين. يلا شو بتعملوا رياضة؟ ما بعرف اعمل رياضة. وافي يلا خلص. هاي flexibility test. Okay وهون Here we have our mirror. It's a mirror. Wow، وهون حاطين نحن شغلاتنا، يعني. اول مرة انا وشيرين بنسافر بنحط شنطاي مع بعض، لانه لا هي لها خلق ولا انا لي خلق. انا ما جايبه شيء معي، يمكن بس كريم، حطيت معجون الاسنان. بعرف، وجبت انا فرشاي. okay، هون عنا شامبو. okay، شو عنا؟ شغلات. بتعرفي شو جبت لك؟ تعي. يلا امشي. جبت لك. هون في عنا our snacks. جبت لك. Got you this. okay، امبارح شيرين جابت لنا كمان room service. اليوم. اليوم جابتها، هلا جابتها. okay، وفيكم انتم كمان تعملوا scan لل code وعندهم ديليفري، وصلنا اكل وادفعوا please، كرتنا خرب. بدنا cheese burger، انا بدي باستا. okay، pasta bolognese. كولا. كولا. وبدي shrimps. shrimps. إيه، يكونوا بس ما عندهم shrimps. شو عرفك؟ لك بعرف. okay، وحده برجر ووحده pasta bolognese و two بيبسي. بتعرفي بيقولوا pasta bolognese. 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 إيه. بتعرفي من وين جاي bolognese؟ من بولونيا والله، it's a fact. حاسستك ما بتعرفي، حاسستك كذابة، ما كانت بتعرف. بعرف، مالها من ايطاليا؟ باستا من ايطاليا. لا. باستا.